السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إخواني أخواتي متابعي قناة بوانفو، في فيديو جديد والذي سيكون عن تطبيق رائع جدا الذي سيمكنك من معرفة اسم الأغنية بمجرد الاستماع إلى مقطع صغير منها. كما تلاحظون هذا هو رابط البرنامج أو رابط الموضوع. نقوم بالدخول إليه. Je ne suis pas en robot. Continue. ننتظر إخواني ريتما ينتهي هذا العد التنازلي. جيت لينك. كما تلاحظون هذه تدوينة البرنامج، تدوينة خاصة فيها جميع ما يتعلق بهذا البرنامج، وهنا روابط التحميل. نحن ما يهمنا هو رابط تحميل اندرويد. نقوم بالضغط. Je ne suis pas un robot. Next. ننتظر إلى ما ينتهي هذا العد التنازلي. جيت لينك وانستال. بعد التحميل سوف تظهر مثل هذه الأيقونة. نقوم بالدخول إليها هكذا. هذه هي واجهة البرنامج كما تلاحظون. هنا ماي شازم، يعني الأغاني التي بحثت عنها من قبل كما تلاحظون. وما يهمنا نحن هو طريقة البحث عن الأغنية. طريقة بسيطة جدا، ما عليك سوى الضغط على الزر، هذا الزر، وتشغيل الأغنية. كما تلاحظون البرنامج عرف اسم الأغنية، وهنا فيديو كليب الخاص بالأغنية لتشغيلها على اليوتيوب مباشرة. إذا كان هذا كل شيء عن هذا البرنامج. أراكم في فيديو جديد وبرنامج جديد. لا تنسوا لايك والاشتراك في القناة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.